قبل 12 عام من الآن قرر المجتمع الدولي بأنه يتركنا لمصيرنا المحتوم، وهو الموت السريع والمباشر على إيد أقذر عصابة عرفها التاريخ، وهي عصابة نظام الأسد المجرم، ومن خلفها روسيا وإيران. على ما يبدو المجتمع الدولي الآن مستمر بهذا القرار، لكن بشكل مختلف، وهو الموت المحتم لكن بكافة أشكاله، البطيء منه والسريع. في الآن أكثر من 3000 مصاب بمرض السرطان هم بحاجة ماسة الآن لتلقي العلاج. في أكثر من 600 حالة من هي الحالات معرضة بأنه تفقد حياتها بأي لحظة، اليوم بكرة بعد بكرة. أكيد عم تقولوا لي العمر بيد الله، أكيد نحن مؤمنين بهالشيء، لكن هي بمراحل متقدمة من هذا المرض، بتشخيص أطباء مختصين بأنه هاي الحالات ربما تفقد النور بأي لحظة. يعني تصوروا هاي الكارثة اللي نحن فيها، في تشخيص أكثر من حالة يوميا، وهذا الأمر مستغرب صراحة، منين أجى المرض وشلون وكيف عم يتشخص يوميا، وخاصة بعد الزلزال المدمر، زلزال شباط اللي ضرب شمال غرب سوريا. تركيا عم تدخل أرقام بسيطة، لكن أمام هاي الأرقام المتواجدة في شمال غرب سوريا رح نفقد الكثير. هاي مناشدة للحكومة التركية بأنه تفتح أبوابها لمرضى السرطان المتواجدين هون بشمال غرب سوريا، اللي ممنوع منع المجتمع الدولي بأنه يبعث جهاز أو أجهزة لتلقي العلاج، وهي أجهزة ضرورية وحساسة جدا. لبينما ينشأ مركز لتلقي العلاج أو لعلاج مرضى السرطان، يجب على الحكومة التركية بأن يعني تتحمل مسؤولياتها أنه تفتح الأبواب أمام هاي الحالات الكارثية، إن كان للعلاج بمشافي تركيا أو إن كان للعبور من شمال غرب سوريا باتجاه تركيا لاتجاه الدول الأوروبية والدول العربية، اللي تغمض عيونها حاليا عن هاي الحالات وتتركها لمصيرها المحتوم هو الموت. مناشدة الآن من خلال هذا الفيديو للسوريين وغير السوريين المتواجدين بدول الاتحاد الأوروبي وحتى بكندا وبأمريكا، هدول ولاد بلدك من جلدتك، وصل الصوت، وهذا أقل واجب ممكن تقدمه لأبناء جلدتك وأبناء بلدك. يعني عدم المؤاخذة راح أحكي كلام أنا ما بدي أحكي، يعني مني وهي طالعة تسمعني أنت اللي السوري الموجود بالدول الأوروبية، الله يحفظ عيالكم، الله يحفظ أمهاتكم وأبهاتكم. يعني تخيل هذا ابنك أو أختك، طفلك، تخيل إنه هاي أمك اللي تتوجع، تخيل إنه هذا أبوك، جارك، أنت شخصيا، كنا معرضين. الكل يتحمل مسؤولياته، والكل لازم يوصل صوت هدول المرضى اللي هم بأمس الحاجة للعلاج السريع. أنقذوا مرضى السرطان، كونوا عونا لهم.